السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله عاوتاني في هذا الفيديو غادي نخدمو تمرين مقترح على حسب الاطار المرجعي في الرياضيات، علوم التدبير، علوم الاقتصاد والتدبير المحاسباتي. لكن هذه المرة ان شاء الله غادي نخدموه في ليكسبونونسيال. دونك كيف كتشوفوا بالنسبة للاحرى اللي كيعندو بالعربية او اللي كيخدموا بالعربية، وبالنسبة اللي كيخدموا بالفرنسي. دونك الدالة ديالنا هي اف دو اكس كتساوي لنا جوج اكس ناقص جوج زائد او دو جوج اكس ناقص ربعة او دو اكس. دونك السؤال اللولي بين ان ليميت موال لانفيني د اف دو اكس كيساوي موال لانفيني، يعني مونطخي كو ليميت موال لانفيني ايكال موال لانفيني. دونك على بركة الله غادي نبداو. دونك السؤال الاول عندنا ليميت موال لانفيني د اف دو اكس. دونك اول حاجة كيف قلنا ديما كنعوضو اف دو اكس بالقيمة ديالها. دونك جوج اكس ناقص جوج زائد او دو جوج اكس ناقص ربعة اكسبونونسيال اكس. دونك تساوي تطبيق مباشر ناقص ما لا نهاية، او دو ناقص ما لا نهاية صفر، او دو ناقص ما صفر. دونك كتخرج تطبيق مباشر. دونك نحاولو نبينو الى عوضنا اكس بناقص ما لا نهاية كتجينا هنا كلها مضروبة في جوج ناقص ما لا نهاية. الى عوضنا هنا بناقص ما لا نهاية ناقص ما لا نهاية في جوج تعطيني ناقص ما لا نهاية، و او دو ناقص ما لا نهاية قلنا هي صفر. دونك هنا صفر وهنا نيت او دو ناقص ما لا نهاية صفر، وبالتالي هذا كله صفر. ناقص جوج ما كتأثرش على ناقص ما لا نهاية، كتبقى لي ناقص ما لا نهاية هي الريزولتا. دونك نمشيو اوتوماتيكمون كيستيون بي. قالك مونطخي كو لا دغوات دي، مونطخي كو لا دغوات دي d'équation y كتساوي لنا جوج x ناقص جوج est une asymptote oblique à CDF au voisinage de moins l'infini. بين أن y جوج x ناقص جوج مقارب مائل لل CDF بجوار ما لا نهاية. دونك حنايا راه كنعرفو فوقاش كيقولولنا بحال هاد الأسئلة. إلا قالك بين بأنها asymptote oblique كيخصك تبين بأن الفرق ما بين f de x و y في الليميت ديال موال لانفيني كيساوي صفر. وإلا كان قالك برونش بارابوليك خصك تبينو كيساوي الما لا نهاية، وبالتالي كتفتش على ديك الما لا نهاية شكون هي. دونك حنا غادي نحاولو نبينو ليميت موال لانفيني، يعني il suffit de montrer que limite de moins l'infini de f de x moins y égale à 0 باش يمكن تكون عندي asymptote oblique. دونك ليميت موال لانفيني de f de x moins y غادي نعوض ليميت موال لانفيني ونعوض اف دو اكس بالقيمة ديالها جوج اكس ناقص جوج زائد اكسبونونسيال دوز اكس موان كاتر اكسبونونسيال اكس، ونقص الإيكغيك. شكون هو الإيكغيك عطاوه لي؟ هو جوج اكس، هو جوج اكس ناقص جوج. دونك جوج اكس ناقص جوج. دونك إلا حاولت نشوف مزيان بأن عندي عددين متقابلين الإشارة، عدد كنقصو هو النيت، يعني كي تختزل ديما كيعطيونا هاد الميثود. دونك غتبقى ليميت موال لانفيني ديال او دو جوج اكس ناقص ربعة او دو اكس. دونك عند موال لانفيني صفر صفر، دونك النتيجة هي صفر سكيفو ديمونطري. وبالتالي كتقولو بأن لا دروات، يعني نفس السؤال اللي عندك هنا تقولو لا دروات دي ديكواسيون y égale 2x moins 2 est une asymptote oblique à CDF au voisinage de moins l'infini. وبالعربية تقولو y كتساوي جوج ناقص x مقارب مائل ل CDF بجوار ما لا نهاية. دونك نقولو y égale 2x moins 2 est une asymptote مقارب مائل oblique CDF للدالة CDF بجوار voisinage de moins l'infini. دونك هذه كتبقى une interprétation. دونك بالعربية كنقول y كيساوي لنا جوج اكس ناقص جوج مقارب مائل للسي دو اف بجوار موال لانفيني. دونك
ندوزو بعجالة للسؤال الثاني بوتيت ا اللي كيقول مونطخي كو ليميت زائد ما ديال اف دو اكس كتساوي زائد ما لا نهاية. دونك ليميت زائد ما هي ديال اف دو اكس كتعوض هو ليميت زائد ما هي ديالاش ديال الدالة جوج اكس ناقص جوج زائد او دو جوج اكس ناقص ربعة او دو اكس. دونك هنا درنا تطبيق مباشر غتجينا زائد ما لا نهاية ناقص جوج هي زائد ما لا نهاية وهنا زائد ما لا نهاية. دونك الثالث ما كاين حتى مشكل لأن او دو زائد ما هي زائد ما هي. حنا كنعرفو بأن او دو بلس لانفيني كتساوي بلس لانفيني. دونك هنا او دو بلس هنا بلس لانفيني وهنا عاود بلس لانفيني في الناقص تعطيني موال لانفيني. دونك المشكل هنا حتى لهنا بلس لانفيني وهنا موال لانفيني. دونك فورم انديتيرميني. دونك كيفاش غادي نبين بأنها كتساوي زائد ما لا نهاية؟ هو عندي جوج حلول، إما نعمل بالإكس وإما نعمل سميتو بالأو دو إكس. إلا عملت بالإكس هنا غتبقى جوج وهنا غتبقى جوج على إكس لأن مكيناش الإكس، وهنا تجي أو دو إكس على إكس وهنا غتجي أو دو إكس على إكس. دونك هنا أو دو جوج إكس على إكس غنضربها لتحت في الجوج، المهم غتخرج لينا زائد ما لا نهاية. عاود هنا تخرج لي ناقص زائد ما في الناقص ناقص ما وترجع لي عاود فورم انديتيرمين. دونك أحسن حاجة هو نخلي ليميت بليس لانفيني جوج إكس ناقص جوج حد هنا ونجي لهنا ونعمل بأو ديال إكس وتعطيني أو دو إكس ناقص ربعة. علاش؟ لأن عندي أو دو إكس أو دو جوج إكس في الحقيقة راهي أو دو إكس مربع اللي هي أو دو إكس مضروبة في أو دو إكس. يعني إلا هزيت أو دو إكس وحدها تبقى لي أو دو إكس، نهز من هنا أو دو إكس تبقى لي إكس، نهز من هنا أو دو إكس تبقى لي ناقص ربعة. دونك دابا إلا طبقت زائد ما لا نهاية وهنا زائد ما لا نهاية وهنا زائد ما لا نهاية. دونك زائد ما لا نهاية مضروبة في زائد ما لا نهاية زائد ما لا نهاية وزائد ما لا زدت عليها زائد ما لا نهاية كتعطيني زائد ما لا نهاية. دونك نتوما غتجيو دير كار هادي كلها عند زائد ما كتساوي زائد ما لا نهاية و او دو إكس كتساوي زائد ما لا نهاية. دونك سكيفو ديمونطري نشوفو السؤال اللي موراه. السؤال اللي موراه كيقولك بوتي بي مونطخي كو ليميت بلس لانفيني ديال اف دو اكس على اكس كيساوي بلس لانفيني بوي انتربريتي. دونك حنا ملي عطاتنا ليميت زائد ما عطاتنا زائد ما لا نهاية راه بانت القصة بأن خصنا ندوزو لابرونش انفيني. إلا كانت غادي نبينو هادي انتربريتاسيون جيوميتريك هو أن عندي هنا زائد ما لا نهاية كوم دابيتود كنقولكم هي فير او إيكغيك وعندي اف دو اكس على اكس برونش بارابوليك وعندي لو فوازيناج دو بلس لانفيني. يعني بالعربية غير كيكون عندي ليميت بلس لانفيني اف دو اكس على اكس كيساوي لانفيني، يعني كنقول عندي في الاف دو اكس على اكس مقارب فرع الشلجمي بجوار زائد منايا موجه نحو محور الأراتب. دونك باسيف بي غنحسبو دابا ليميت بلس لانفيني ديال اف دو اكس على اكس. دونك ليميت بلس لانفيني اف دو اكس هي جوج اكس ناقص جوج زائد او دو جوج اكس ناقص ربعة او دو اكس لاياش على اكس. دونك هنايا عطاتني موال لانفيني بلس لانفيني في المجموع عند بلس لانفيني وندير على بلس لانفيني عاود بالتطبيق غتعطيني فورم انديتيرميني. دونك شنو خصني؟ المقام موحد انا نفرق المقامات. دونك ليميت بلس لانفيني ديال جوج دو اكس ناقص جوج هادي نعطيها على اكس او نفرقها حتى هي تجيني ناقص جوج اكس على اكس ناقص جوج على اكس زائد او دو جوج اكس على اكس ناقص ربعة او دو اكس على اكس. بالنسبة للقاعدة عندي ليميت زائد ما لا نهاية ديال او دو اكس على اكس كتساوي ديما بلس لانفيني. دونك في هاد الحالة هادي مشات لبلس لانفيني وهادي كذلك غتمشي لبلس لانفيني ضربت هنا في الجوج وهنا في الجوج
باش نبين هنا عندي نفس الأس هو في المقام، وهنا تمشي للصفر، وهنا غتمشي إكس مع إكس تبقى لي جوج. ولكن هنايا عندي مشكل فاش عندي المشكل في هاد زائد ما لا نهاية ناقص ما لا نهاية، الزائد في الناقص ناقص ما لا نهاية. دونك غندير نفس الطريقة اللي درت هنايا، غير هاد المرة على إكس غنخلي هادي جوج ناقص جوج على إكس، هادي كتحقق لي الصفر، معندي حتى مشكل. غتبقى زائد غنعمل بواحد أو دو إكس، غتبقى أو دو إكس على إكس ناقص 4 على إكس. دونك نكمل هنا تساوي، ما معنى هنا غتمشي تبقى زائد ما لا نهاية، بحكم أني قلت لكم زائد أو إكسبونونسيال ديال بليس لانفيني هو بليس لانفيني. دونك هنا بحكم هاد القاعدة غادي يكون بليس لانفيني، وهنا 4 على بليس لانفيني صفر، يعني هنا بقات لي يلاه بليس لانفيني مضروبة في بليس لانفيني بليس لانفيني زائد جوج ما كتأثر حتى حاجة، كتبقى بليس لانفيني. دونك شنو غادي نقول؟ دونك النتيجة هي بليس لانفيني. شنو غادي نقول؟ غادي نقول سي دي اف يقبل فرعا شلجميا تجاه محور الأراتب بجوار زائد ما لا نهاية. بالفرنسي غادي نقول CDF admet une branche parabolique vers OY au voisinage de plus l'infini. وغادي نعقل على دي زانتربريتاسيون حيت غنحتاجهم في الشكل. دونك ندوزو للسؤال 3 ألف. مونطري كو اف بريم دو اكس كتساوي هاد العدد، يعني باين أن الاشتقاق ديال اف دو اكس كيساوي العدد لكل اكس من ار. دونك غادي نبينو بأن اف بريم دو اكس كتساوي جوج اكسبونونسيال دو اكس ناقص واحد لكل أس اثنان. دونك أول حاجة كيخصني اف بريم دو اكس، غناخد اف ونديرها بين القوسين. دونك جوج زائد اكسبونونسيال جوج اكس ناقص 4 اكسبونونسيال اكس ندير لها بريم. أول حاجة كنشوف بأنها مركب دوال. مركب دوال يعني كل وحدة يمكن نشتقها على حدة. دونك جوج اكس بريم هي جوج ناقص جوج بريم هي صفر، دونك تماك هنا بقات لي جوج. دونك هادي عندي او دو جوج اكس بريم. اش كندير؟ كنقبط لي فوق الاكسبونونسيال هو جوج اكس، كندير لو بريم وكنضربو في الاكسبونونسيال كامل. هكا ديما كناخد ديما الفوقاني كنديرو بريم ونضربو في الاخر، هذا هو الاشتقاق ديال الاكسبونونسيال. دونك الاشتقاق ديال هادي غتساوي جوج اكس، الاشتقاق ديالها هي جوج اكسبونونسيال جوج اكس. دونك هي جوج اكسبونونسيال جوج اكس ناقص 4 كونستونت خرج الاكسبونونسيال ديال اكس مشتقة هي اكسبونونسيال ديال اكس. دونك وغادي نجي غندير ناقص 4 كونستونت كاينة والاكسبونونسيال اكس غتبقى هي او دو اكس. دونك شنو عندي هنا؟ هنايا عندي بحال اللي كتقول جوج إلا عملت بها تبقى لي نستف، تبقى لي اكسبونونسيال ديال اكس أس جوج، لأن اكسبونونسيال ديال جوج اكس هي اكسبونونسيال اكس أس جوج ناقص هاد 4 او دو اكس ممكن نكتبها على شكل جوج في جوج او دو اكس. هزيت من هنا واحد غتبقى واحد، يعني غير عملت بالجوج وفي نفس الوقت فرقت باش غادي نبين القاعدة. دونك أنا عندي بين لا أ ناقص بي لكل مربع كيساوي لي أ مربع ناقص جوج أ بي زائد بي مربع. دونك لاحظ ها أ مربع ناقص جوج القاعدة تبقى لي سميتو في جوج في أو دو إكس. دونك عفوا عملت هنا بجوج في الأول، غنكون غنعمل بجوج تبقى لي جوج وبالتالي تبقى جوج في واحد. دونك هنا كاين عندي 4
وهنا غنعمل بجوج. دابا هي كتنقز وكدير شي حاجه، هي كتنقز على شي مستوى يعني يمكن لك طيح بالخطا. دونك نضربو على هادشي ونمشيو ايطاب بر ايطاب باش كلشي يفهم. دونك غنعمل هنا بجوج، غتبقى لي واحد زائد اكسبونونسيال جوج اكس ناقص جوج اكسبونونسيال ديال اكس. دونك جوج ها هي. دونك هنا غادي نستف، غادي تجيني او دو اكس مربع، راه هي هادي هي او دو جوج اكس نقص جوج او دو اكس ونزيد لواحد. دونك القاعدة كتقول لي ا مربع ناقص بي ا ناقص بي مربع كتساوي لنا ا مربع ناقص جوج ا بي زائد بي مربع. دونك الا طبقت ها ا والواحد هنا غنضرب في واحد، ها الواحد هو بي. دونك راه عندي جوج في واحد في او دو اكس. دونك عندي جوج في واحد هي جوج في ا في بي، جوج في او دو اكس هي ا في بي اللي هي واحد ما بايناش. دونك ممكن نكتبها ونبينها. دونك او دو اكس مربع ناقص جوج في واحد او دو اكس زائد واحد مربع. ها بي ها ا ها جوج القاعدة، ها بي مربع ها ا مربع. دونك غتساوي جوج عامل او دو اكس هي ا ناقص بي هي واحد الكل أس اثنان سكيفو ديمونطري. دونك لا كيسيون بي وهو كيقول لك أعطي جدول تغيرات الدالة اف على ار، يعني دوني الطابلو دو فارياسيون. دونك جدول التغيرات خصني اتيديي لو سين ديال اف بريم دو اكس. هنا لو سين دو اف بريم دو اكس موجب قطعا. علاش؟ لان اي حاجه كيما بغا يكون مربع غادي يكون موجب، نضربو في حد موجب دونك فهو موجب. دونك مهما يكون اكس ابارتيان الار، لان هنا الداله اكسبونونسيال والبون معرفه في الار والبولينوم معرف في ار، واصلا المجرة عاطين هنا هو ار. عندنا او دو اكس ناقص واحد مربع اكبر قطعة من الصفر. دو شنو كنقول؟ دو عندي اف بريم دو اكس اكبر قطعة من الصفر. اكبر قطعة من الصفر يمكن لي نعطي طابلو ديال الفارياسيون بكل اريحية. دونك موال لانفيني بليس لانفيني ونجي وندير اف بريم دو اكس شنو كانت عندي موجبة، ونجي نقول اف دو اكس تزايدية قطعا. دونك شنو لقيت عند موال لانفيني؟ لقيتها كتساوي موال لانفيني مع الليميت ديالي صحيحة. دونك ولقيت وقالوا لنا بين بان ليميت بليس لانفيني كيساوي لنا بليس لانفيني، ودونك بالتالي عندي كنلاحظ بان موال لانفيني بليس لانفيني اكزاكتومون، يعني لي ليميت ديالي مطابقين مع جدول التغيرات اللي لقيت. دونك راني ماشي في الصواب. سؤال سي montrer que f de x admet une solution unique. وعلى هادشي درنا لكم هاد التمرين هذا باش ندخل لكم فيه كيفاش كنخدموا لا سوليسيون لا تيوريم دي فالور انترميديير، يعني مبرهنات القيم الوسطيه. بين ان اف دو اكس تقبل حل وحيد الفا بحيث الفا محصور بين الفا محصور بين واحد و الين دو كات. دونك حنايا غادي نحاولوا نبينوا جوج حوايج بعدا، يعني ان فاش كيقول لك بين انها تقبل على الاقل حل تقبل حل على الاقل، وفاش كتقول لك بان عندها حل واحد. دونك في الحاله ديال او موان اون سوليسيون باش كيقول لك مونطري كو لا فونكسيون اف دو اكس ايكال زيرو ادمي او موان اون سوليسيون. دونك كيخصني جوج ديال الشروط. الشرط الاولي هو خص تكون اف كونتينيو في المجال اللي كيعطيوني محصور به الفا، والشرط الثاني هو خصني نبين بان اف ديال هذاك العدد ا في اف ديال بي كيساوي او اصغر قطعا من الصفر. دونك
في هاد الحالة كنبين هاد الجوج وكنقول بأنها إلا دمي أو موان اون سوليسيون. في الحالة ديال اون اونيك سوليسيون راه مكاين حتى شي فرق كبير، فقط هاد جوج الشروط كنحتفظ بهم، يعني اف د ا فوا اف د بي أصغر من الصفر و اف كونتينيو ا بي، كنزيد فقط أنها خصها تكون ستريكتومون مونوطون في داك المجال اللي عاطيني. يعني الناس العربية خصك تبين بأنها متصلة على المجال، وخصك تبين أنها ترتيبة قطعا إما تزايدية وإما تناقصية قطعا، وتبين بأن الطرفين ديالها في الصور ديالهم الضرب ديالهم أصغر من أو يساوي صفر. دونك شنو غادي نقول بأن اف اي كونتينيو، ديما كنقولها لأن مادام قالولك بينها إلا وراها كونتينيو. علاش؟ لأنها لا الصوم ديالاش جمع أو مركب دالتين متصلتين في ار. دونك عندي جوج او دو اكس ناقص جوج، هذه بولينوم معرفة في ار، دونك راه معرفة في أي مجال يتضمنه ار، انكلو دون ار. يعني واحد، المجال واحد الين هانت، دونك عندي هنايا المجال واحد فين طلبوا لنا نبينو الفا محصورة الين كات، هذا راه انكلو ضمن داخل في ار. دونك اي حاجة متصلة هنا فراه متصلة هنا. دونك شنو عندي جوج اكس ناقص جوج، هذه بولينوم دالة حدودية، وكل دالة حدودية معرفة ومتصلة على ار، ها هي. وعندي ليكسبونونسيال جوج اكس ناقص ربعة او دو اكس، هادو بجوج بيهم كبر قطعا من الصفر، وكنعرفو بأن ليكسبونونسيال كلهم معرفين في ار، دونك راهم معرفين في واحد الين ربعة. دونك شنو غادي نقول؟ لا سوم دو دو فونكسيون كونتينيو سور ار اي واحد الين ربعة راه انكلو دون ار. دونك هادي ساينة معاها ستريكتومون، يعني الا جيت نشوف الواحد والالين ربعة غنلقى الواحد هنا مثلا والالين ربعة هنا. دونك غادي نلقى كيوصلوني لهنا. دونك شنو كيمثلو هاد النقط؟ كاينة كي دايرة ستريكتومون، غنقول اف اي ستريكتومون مالها كرواسونت سور واحد الين ربعة. دونك راه هما اوتوماتيكمون كيعرفو بان راك جبتيها من الطابلو. دونك كتبقى لي اف ديال نحسبها، و اف ديال الين كات نحسبها، وخصني يكون الضرب ديالهم، خصني نحط لا موجبة وحدة سالبة. دونك الا درت اف دو غادي تجيني جوج ناقص جوج صفر، وهنا غتجيني او ديال جوج وفي واحد هي او دو جوج، وهنا او دو واحد هي ناقص ربعة او دو واحد، يعني غتجيني او ديالاش قلنا ديال جوج ناقص ربعة او ديال واحد. دونك في الكالكول غادي نخدمها، تعطيني ندير شيفت ندير او ديال جوج ناقص او، يعني ناقص او ديال واحد، وهنا خصني ندير ربعة. دونك كتعطيني ناقص تقريبا 3.48. دونك الا عوضت بالالين ديال ربعة تجيني جوج الين ربعة ناقص جوج زائد اكسبونونسيال جوج الين ربعة ناقص ربعة اكسبونونسيال الين ربعة. دونك هادو هما، هادي هي التعويض ديالي فاش غادي نديرها بالالين ربعة. دونك بالنسبة لهنا جوج الين ربعة مكاين حتى مشكل، ناقص جوج زائد، شوف هنا باش تهبط هاد الربعة هادي كيخصني هاد الجوج متبقاش ما بين الاكسبونونسيال والالين. دونك غادي نطلعها بالقاعدة ديال اش اللي كتقول
اللي كتقول إلا كان عندي واحد العدد ار نضرب في الين ديال اكس راه كيساوي الين ديال اكس أس ار. دونك غادي تولي لي اكسبونونسيال ديال الين 4 أس جوج هي 16 ناقص هادي تهبط كاينه 4 وما بيناتهم حتى حاجه لان كل وحده داله عكسيه د الاخرى. دونك غتهبط 4 وتولي 16. دونك جوج الين 4 ناقص جوج زائد دابا تهبط 16 غتنقص من 16 تمشي هادي مع هادي تبقى لنا جوج الين 4 ناقص جوج. دونك الا خدمتها بالكالكول تجيني جوج الين 4 ناقص جوج تعطيني صفر تقريبا 0.77 وهذه كبر من الصفر وهذه صغر من الصفر. دو الضرب ديالهم اف دو واحد مضروبة في الين في اف ديال الين كات اصغر من الصفر وبالتالي ثلاثة الشروط تحققوا لي وكنقول دونك اف de x égale à 0 admet au moins admet une solution unique alpha telle que ديك alpha محصورة قطعا ما بين الواحد والالين ديال كات. بالعربية كنقول f ديال x égale à 0 تقبل حل وحيد الفا بحيث الفا محصورة ما بين واحد والين 4. دونك ندوزو للسؤال الرابع وهو ادرس الوضع النسبي للسي دي اف مع الدي. شكون هو الدي؟ هو هذا. دونك بالفرنسي étudier la position relative entre CF et D وهذا في البوزيسيون ريلاتيف راني درت عليه فيديو خاص له هو للبوان دانفليكسيون. دونك غادي نخدموه بالطريقه ديال الفيديو. باش نخدمو لا بوزيسيون ريلاتيف يعني كيف قلت انا في الفيديوهات السابقه ديما باش كنخدم البوزيسيون ريلاتيف كيخصني اف دو اكس ناقص ايغريك نحلها كتساوي صفر. دونك هاد السؤال هذا هو 4 دونك هذا يكافئ ان اف دو اكس ديالي هنا شكون هي جوج اكس ناقص جوج زائد او دو جوج اكس ناقص 4 او دو اكس. الى نقصت منها ايغريك اللي هو جوج اكس ناقص جوج نلاحظ بان نفس العدد كنقصو يعني كيمشي. دونك يكافئ هذا يساوي صفر ان اكسبونسيال جوج اكس ناقص 4 اكسبونسيال اكس ولات كتساوي عندي صفر. دونك هذا يعني انني لا عملت ب او دو اكس غتبقى لي هنا او دو اكس وهنا تبقى لي 4 الى هزيت او دو اكس كيساوي صفر. قاعدة كتقول لي الا كان واحد العدد ا مضروب في بي كيساوي صفر هذا يكافئ ان ا تساوي صفر و بيان بي تساوي صفر. دونك الا طبقتها هنا هذا هو العدد ا وهذا هو العدد بي يعني او دو اكس تساوي صفر سكي امبوسيبل. علاش؟ لان ديما عندنا او دو اكس اكبر قطعا من الصفر اي او دو اكس ناقص 4 تساوي صفر. دونك حنا نخدمو غير على هذه راه امبوسيبل. دونك هذا يكافئ ان او دو اكس كتساوي 4. هذا يكافئ اننا دخلنا الالين على الاكسبونونسيال ديال اكس باش ما يتغيرليش الميزان غندخلها حتى على 4. هذا كيكافئ ان اكس تساوي لنا الين 4. هاد الين 4 بارازار حنا هضرنا عليها في الفا في واحد في هاد السؤال هذا. دونك ملي لقينا عندنا الافصول هو اكس حنا بغينا لا بوزيسيون ريلاتيف
فاش انا قلت لكم لاحظتوا الفيديو ديال لي بوزيسيون غولاتيف، عندي اكس وعندي اف بريم دو اكس ناقص y، وعندي لا بوزيسيون غولاتيف. دونك عندي المجال المعرف ديالي هو r، والحل اللي لقيناه هو ln 4. عند ln 4 سانول هاد المعادلة هادي. دونك قبل عكس إشارة أ اللي هي سالبة، لأن إشارة أ موجبة، مكاينش شي ناقص قبل الإكسبونونسيال، وهنايا غتكون طبعا موجبة. دونك البوزيسيون غولاتيف كيف قلت أن ناقص كتعني أن سي دي اف تحت أو دسو دو دلتا أو دو دي. عندي هنايا دي هو اللي عندي. دونك يعني بالعربية كنقول سي دي اف تحت دي، وهنا غير كيكون موجب كنقول بأن سي دي اف او دسو، هنايا تحت او دسو، هنا او دسو ديال دي، يعني سي دي اف فوق دي. دونك هادي هي البوزيسيون غولاتيف. والنقاط عندي النقطة إلين 4، وعندي نعوض الإلين 4 في الإيكغيك. دونك إيكغيك عندي كتساوي جوج إكس ناقص جوج، إلا عوضتها هي جوج إلين 4 ناقص جوج، دونك جوج إلين 4 ناقص جوج. هادي هي النقطة ديال لانترسيكسيون. دونك ندوز للسؤال بي، وهو أنك خصك تمونطري بأن السي دي اف أدمي ان بوان دانفليكسيون في هاد النقطة اللي عندها الأفصول صفر وعندها الأرتوب ناقص 5. بالعربية بين أن السي دي اف يقبل نقطة انعطاف إي صفر ناقص 5. دونك كيف ديما كيف قلنا نيت في لي فيديو السابقين، دابا تلقاوهم أسفل الفيديو، أن عندك باش تحسب نقاط الانعطاف خصك تحل المعادلة اف دو اكس اف بريم اف سكوند ديال زيرو اف سكوند ديال زيرو. كاينين اللي قالوا لي في لي كومونتير باننا مادام ان حتى اف بريم دو اكس كتخرج لنا النتيجه ديال نفس النقطه شي بعض المرات هذيك غير صدفه، وبالتالي باش نحسب لي بوين دانفليكسيون خصني نحسب اف سكوند دو اكس. دونك هذا يكافئ ان اف بريم دو اكس عندي لا مره واحده اخرى البريم ديالها. دونك شكون هي شنو وصلنا في اف بريم دو اكس؟ وصلنا لهاد القاعده هذه. وإلا جينا نشوفو القاعدة اللي قبل منها كي درناها نلقاو الشكل اللي كان عندها ماشي معمل. كي درناها غادي نلقاو بأن اف دو اكس قبل ما نوصلو لهنا راه كانت عندنا هي هادي. دونك كاين اللي يبغي يخدم على هادي تجي سهلة، وكاين اللي يبغي يخدم على هادي. حنا غنخدمو على الاخرية، علاش؟ باش اننا نذكرو القاعدة. دونك غناخد تكافئ وندير جوج اكسبونونسيال اكس ناقص واحد مربع وندير لها كلشي بريم. اول حاجة تخرج لا كونستونط تساوي صفر ولا تساوي صفر. ثاني حاجة غنطبق القاعدة هنا ديالاش ديال اف اس ان بريم كتساوي ان اف بريم اف اس ان موان زان. هادي هي القاعدة ديال اف بريم. شكون هي اف؟ نحسبها هنا في الحالة هي او دو اكس ناقص واحد. شكون هي ان؟ هي جوج وها البريم. دونك تبقى لي جوج وتهبط الان اللي هي جوج، والاف بريم هي او دو اكس ناقص واحد بريم، والاف هي او دو اكس ناقص واحد عامل جوج ناقص واحد. شرح بشوية باش كلشي يفهم. دونك هي جوج في جوج كتولي ربعة، وبالتالي او دو اكس مشتقة هي او دو اكس والواحد مشتق هو صفر. دونك غتبقى او دو اكس بالضرب وتبقى لنا او دو اكس ناقص واحد. دونك بالنسبة لي هادي مزيانة. علاش؟ لأن نرجعو لنفس العلاقة أ فوا بي كتساوي صفر. أ فوا بي كتساوي صفر. هذا يكافئ أن 4 أو دو إكس كتساوي صفر، وحنا
عندنا ديما ليكسبونونسيال، عاود كيف قلت لكم هنا امبوسيبل. علاش؟ لأن ديما او دو اكس عندي كبر من الصفر. اي او دو اكس ناقص واحد كتساوي صفر، هي باش غادي نكمل او دو اكس كتساوي واحد، تكافئ أنني دخلت الالين على الاو دو اكس، يعني دخلت على الاو دو اكس الدالة العكسية ديالها باش كتهبط الاكس، حتى هنا غادي ندخل الالين. دونك تكافئ ها الاكس هبطات، دونك الين د واحد كنعرفوها بأنها كتساوي صفر، دونك اكس ولا كيساوي صفر. وبالتالي باش نخرجو النقطة ديال الانعطاف، ها الأفصول باس صفر بان، ها هو. بقى لي نبين ناقص خمسة. باش كنبين ناقص خمسة كنعوض هاد الإكس في اف دو صفر. دونك هاد الإكس هذا كنعوضو في اف دو إكس لي هو صفر، كتعوض لي هنا تجيني جوج مضروبة في صفر ناقص جوج زائد إكسبونونسيال جوج مضروبة في صفر ناقص ربعة إكسبونونسيال صفر. أنا غير عوضت في الدالة اف، عوضت بصفر إكس بصفر، دونك صفر تبقى لي ناقص جوج، هنا او دو صفر لأن صفر في جوج هي صفر، زائد او دو صفر ناقص ربعة او دو صفر. حنا كنعرفو بأن او دو صفر كيساوي واحد من المنطلق ديال أن أي عدد أس صفر كيساوي واحد إلا الصفر كيعطيني فورم انديتيرميني، ولكن حنا ها باش كنخدمو. دونك او دو صفر واحد، او دو صفر واحد، واحد ناقص واحد مشى، بقات لنا هنا ناقص جوج. دونك اف د صفر عطاتني ناقص جوج، عفوا عندي هنا واحد، واحد في ربعة هي واحد، هي ربعة، ربعة غتجيني بالناقص، دونك واحد ناقص ربعة ناقص تلاتة، وهنايا عندي ناقص جوج، دونك ناقص تلاتة هي ناقص خمسة، وبالتالي بانت النقطة الثانية اللي هي ناقص خمسة. دونك ولكن هنا مازال ما قلت والو، دونك ضروري كيخصني واحد الجملة نقولها. دونك خصني نقول بأن اف سكوند ديال اكس s'annule en changeant de signe ولا échange de signe. de signe فين en x0 كيساوي داك العدد صفر، هنا في العدد x0 كتساوي صفر كتانيلا لأن حل ديالها وكتشونجي لو سين. دونك كنقول f admet une là un point d'inflexion اللي هي i صفر ناقص خمسة. دونك ندوز نلقى بأنني جاوبت، غيقول لي أعطي كونستروير سي دي اف و دي خمسة. دونك اللي كنلاحظ أنا في لا كونستركسيون هو أن عندي المجال ديالي ار، وبالتالي غادي نخدم المجال كامل ها موال لانفيني ها بليس لانفيني. دونك غادي ندير بوز ونرسم الشكل ونشرحو لكم ايطاب ايطاب. دونك كيف ما كتشوفوا ها هو الشكل، هذا هو السي دي اف. دونك صعيب شي شويه ولكني يمكن لي يتميتريزا انطلاقا من المعطيات التالية. أنا جمعت المعطيات ديال التمرين كامل، يعني كانت عندنا واحد البريمير انتربريتاسيون اللي هي إيكغي كتساوي جوج إكس ناقص جوج إتينا سامبتوت أوبليك، يعني مقارب مائل سي دي إف بجوار زائد ناقص مانيها ها الجوار ناقص مانيها. وكان عندنا أن السي دي إف ها هو ولكن مقارب للدي اللي هو هذا هو الدي، كيجي مقارب. ما معنى مقارب؟ مائل يعني كيجي اسامبتوت اوبليك، يعني مماس تقريبا ليلو كيدوز غير من قدامه. شكون اللي غادي يقول لي بانه تحت ما جاش من الفوق؟ هو لو في ان دي فهنايا لقيتو تحت. نشوف شنو كنا لقينا، عفوا اييه لقينا سي دي اف او دوسو، ها هو في سميتو في الطابلو ديال بوزيسيون غولاتيف. لقينا بان السي دي اف راه كنا بيناه ان السي دي اف تحت دي. دونك حتى لين حتى النقطة الين كات اللي عاطينها لنا في التمرين قالك اسيدي هي واحد
1.4. عطاونا الفا اللي لقيناها في التيوريم دي فالور انترميديير ولا مبرهنات القيم الوسطية هي 1.3. دونك غيمشي من ناقص 100 حتى لواحد، ناقص 100 حتى لواحد على 4، يعني حتى لهنايا تقريبا 1/4. غادي يجي من تحتو هنا ما كملتش دي لان عندي غير في جوار ناقص ما لا نهاية. دونك ها هو جاي من تحتو جيورنس جاية اسامبتوت، ولكن اون فوا غادي نكملو هكا غادي نلقاه بان من فوق. هانتو الا كملت بالمسطرة غادي نلقى بان سي دي اف ولا فوقو انطلاقا من 1.4 ها هي البلوس لانفيني. دونك مزيان. دونك كي جبت هاد القضية هادي اللي هنايا اللي كتشوفو هادي عندي راه بوان دانفليكسيون. راه الا عقلتي البوان دانفليكسيون عندي 0 - 5 كندير 0 والناقص 5 كتعطيني ناقص 5 هي البوان دانفليكسيون. ها هو غيمشي عندها وغيدير البوان دانفليكسيون، يعني كان كونكاف وغيولي كونفكس. دونك غادي يولي هكا، وهاد النقطة هادي شكون هي 1-3/4، وغيطلع النقطة ألفا اللي هي 1-3 اللي كتأنيلا فيها لأن اف د ألفا قلنا كتساوي 0 كيكون عندها حل ألفا محصور ما بين الواحد والإلين ضربعة اللي هي هادي. دونك وغادي يطلع لهنا وغادي يدوز من النقطة إلين 4 اللي هي 1/4 0.7 اللي تقريبا هي 0.8 اللي هي تقريبا حتى هي نقطة دلانترسيكسيون. ها هي فهاد النقطة هادي غيتقاطع معاه وغادي يولي ديك الساعة من فوقو، يعني غيدير لي برونش بارابوليك فيغ او إيكغيك اللي هي الفرع الجامد اتجاه محور الأراتب. وهاد الفا اللي قلنا هي مبرهنات القيمة الوسطية. الدلتا كيفاش خرجت دي عن طريق اني درت اكس و إيكغيك وكنعطي بجوار ناقص مانيا كنعطي الصفر مثلا 0.2 صفر ناقص 2 يعطيني ناقص 2 ونعطيه مثلا ناقص 1 تجيني ناقص 2 في ناقص 2 هي ناقص 2 هي ناقص 4. دونك كندير ناقص 1 ناقص 4 تعطيني نقطة، وكندير صفر و ناقص 2 تعطيني نقطة واحدة أخرى وكنقبض المسطرة ونسطر هكا. دونك هذا هو دلتا. دونك الشكل هو هذا انطلاقا من مجموعة ديال المعلومات. إلا كانوا عندي دي طابلو كنحطهم قدامي، إلا كانوا عندي لي زانتربريتاسيون كنحطهم قدامي، إلا كانوا عندي نقاط الانعطاف ونقاط التقاطع كنحطهم قدامي. وبالتالي سي دو اف طراساج ديال سي دو اف راه إلا ما كانش التلميذ أو التلميذة كيخدم تمارن بزاف ديما حتى الاخر حتى يوصل للطراساج راه ميمكنلوش يتقنو. دونك هكذا كنكونو سالينا ان شاء الله هاد التمرين هذا، حاولنا اننا نعاونكم به ان شاء الله. تمرين واحد اخر غادي نخدموه غتكون فيه ان شاء الله لا فونكسيون ريسيبروك الدالة العكسية. شكرا على المتابعة والى اللقاء حتى لواحد الفيديو واحد اخر.